في قصة موجعة من غزة، قصة لازم تتسمع، قصة تحسسك قد إيه الحرب دي وحشية. قصة راجل اسمه مجدي جاد الله. مجدي مش مقاتل ولا قائد ولا سياسي، مجدي راجل بسيط عايش في خان يونس جنوب قطاع غزة. عنده إعاقة صعبة، عنده مرض اسمه Severe Skeletal Dysplasia، مرض نادر بيأثر على العظام، يخلي الحركة صعبة، المفاصل بتوجعه، ظهره مش بيشيله زي الناس، وبيعيش بألم مزمن كل يوم. ورغم كده كان راضي، كان بيعيش باللي ربنا كتبه. أهم حاجة عنده كانت عيلته، مراته اللي كانت بتساعده في كل حاجة، و3 عيال صغننين. يحيى عنده 5 سنين، موسى 3 سنين، إبراهيم 1.5 سنة. كانوا دنيته كلها، كانوا ضحكته، كانوا هما اللي بيعوضوه عن وجعه. يوم 9 يوليو الدنيا اتقلبت. خان يونس كانت تحت القصف، الطيران الإسرائيلي ضرب بيتهم، محدش لحق يجري، محدش لحق يستخبى. الضربة جت فجأة، البيت وقع فوق دماغهم. في لحظة واحدة كل حاجة انتهت. مراته ماتت، أولاده ال3 ماتوا، الضحكة راحت، الونس راح، الدنيا فضيت حواليه. مجدي عاش، بس هو قالها بنفسه: أنا حي بس ميت من جوه. الراجل ده ما قدرش حتى يحميهم. لما سألته الصحافة قال: كنت قاعد بلعب معاهم قبلها بساعة، فجأة كل حاجة اختفت، ما قدرتش أنقذهم، ما قدرتش أتحرك بسرعة. تخيل وجعه، راجل عنده إعاقة ما يعرفش يتحرك زي الناس، يسمع صوت الضربة، يشوف البيت بينهار وما يقدرش يعمل أي حاجة، ما يقدرش حتى يحضنهم في الآخر. بعد القصف طلعوه من تحت الركام، طلعوا مجدي لوحده، مراته وأولاده كانوا خلاص راحوا. صورته انتشرت على النت، وشه باين فيه الوجع، عينين كلها دموع مكتومة، ما صرخش، ما اشتكاش، بس ملامحه كانت كافية. الناس كلها اتوجعت من الصورة، اتقلبت السوشيال ميديا بالدعاء ليه. الناس شاركوا قصته علشان العالم يسمع. الصحافة كتبوا عنه، قالوا إنه رمز لوجع غزة، قالوا إنه مشهد ما يتنسيش، مشهد يثبت إن اللي بيدفع التمن دايماً ناس غلابة، ناس ما عملوش حاجة، ناس كل ذنبهم إنهم كانوا في بيتهم. دلوقتي مجدي قاعد في مركز إيواء، ما عندوش بيت، ما عندوش عيلة، ما عندوش ضحكة ولاده، بيقعد لوحده يسرح في الجدران، يفتكر وشوشهم، يحكي للناس: مراتي كانت كل حياتي، هي اللي بتساعدني أتحرك، تلبس العيال، تهديهم، تضحكهم. وهو مش طالب فلوس ولا شهرة ولا مساعدة، هو طلب حاجة واحدة بس، قالها بصوت مخنوق: أنا مش أول واحد ينفجع، بس بترجاكم ما تنسوش وجوه أولادي، كانوا أطفال، ما كان لهمش ذنب، كانوا بس بدهم يعيشوا. ودي الحقيقة، هم كانوا بس عايزين يعيشوا، والقصف ما رحمش حد، لا كبير ولا صغير، ما فرقش بين مقاتل ومدني، ما فرقش بين طفل رضيع وراجل عجوز، ما فرقش بين بيت ومدرسة. النهاردة في آلاف زي مجدي، ناس فقدت أغلى حاجة عندها، ناس اتشردت، ناس اتمسحت من السجلات، ناس ماتت واتدفنت تحت الركام، ومفضلش منها غير صور وذكريات. لو انت بتسمع القصة دي، خد لحظة وفكر، تخيل لو انت مكانه، تخيل لو ولادك مكان ولاده، تخيل لو زوجتك مكان مراته. وجع ما يتوصفش، وجع يخليك تبطل تحكي، بس لازم نحكي، علشان وجعهم ما يموتش في الصمت، علشان العالم يسمع، علشان حد يشهد على اللي حصل، علشان الأمل يفضل موجود. مجدي قالها بأبسط كلام: ما تنسوش وجوه أولادي، وأنا بقولها معاه: ما تنسوش وجوههم، ما تنسوش وجع غزة، ما تنسوش وجع الناس الغلابة، وادعي لهم واحكي عنهم، وخلي صورتهم حية في قلوبنا كلنا.